خبر عاجل على حكيم زياش. زياش كاتبين عليه انه يعتزل دوليا. انا باقي ما شفتش الاخبار الموثوقة ديال انه يعتزل دوليا. زياش عاد حلالي اللعب. البارح ماركا شي كفره خيالية. زياش باقي عنده 31 سنة وباقي العاطي حتى 40 سنة 46 سنة ومازال يلعب. تحية لعشاق حكيم زياش كاملين، واللي عزيز عليه زياش يبان هنا. زياش تيدير الخير. شحال راكم عارفين بلا ما عاودنا هاد الهضرة، عاودنا 1000 مرة. المهم هذوك اللي تيقول لك زياش يعتزل دوليا راه ما كاين حتى حاجة، ما شفنا حتى شي حاجة. ان شاء الله غيلعب مع المنتخب الوطني وغيرجع لينا ونتفرجوا فيه في كاس افريقيا، ونتمنوا من وليد الركراكي يعيط ليه وان شاء الله نجيبوا كاس افريقيا. هذه هي الفرصة فين نجيبوا كاس افريقيا. يكون زياش، ابراهيم دياز تا هو تبارك الله عليه. بزاف عندنا الدراري بزاف تبارك الله عليهم، لعابه محترفين. عندنا النصيري، مرونة في تركيا. والمهم تحياتي.